أقوى مشروب طبيعي يخلصك من السعال الحاد، يعالج نزلات البرد والأنفلونزا ويخلصك من ضيق التنفس، وبمكونات بسيطة: ملعقة كمون مطحون وشريحة برتقال وعصير ليمونة كاملة. نضيف إليه الماء الساخن ونتركه 10 دقائق لتتجانس المكونات، ثم يصفى ويضاف إليه ملعقة من العسل الطبيعي للتحلية. يشرب كوب من هذا المزيج صباحا على الريق. لا تشاهد وترحل. أكرمنا بالصلاة على النبي في تعليق، وادعمنا بإعجاب لتستمر الفائدة.